اهلا وسهلا بجيراننا. عينكم تشوفوا لديبه كيف راح تشطيح على نيعه بهالعرس. هلا انا وقعت ولا انت دفشتني؟ انا دفشتك، بس معي حق ادفشك. بدك تدبكي ادبكي بنص الدبكه بالدنب، بدك تدبكي لي على الراس ووزنك وزن تريلا، شيء طبيعي ادفشك. خلص سيبها جارنا سيبها، هلا بلف لها اياها بلفحه صوف، بكره الصبح ما بيكون فيها شيء. تعاي. كتر خيرك. عملية لجوا. خديها لفيها. تفضل جاري، تعال حديتها، تعال حديتها. على راسي جار. عاود. اما شو عرس يا جاري، شو عرس؟ نسوان مثل الكذب، لعمى بعيونن منين جايبين هالجمال كله؟ ملكات جمال ما هيك. وحدة منهم هيك مسكت لي ايدي ونزلت معي على الدبكة، وحسيت لك كأنه خط كهرباء، توتر عالي، زعقني زعق. المهم هلا ما حدا سأل عنه. لا لا، مين بده يسأل عنا؟ العالم كلها ملتهية ببعضها، ما حدا شايف التونة. يعني ما حدا قال اسعد ليش ما اجى؟ ما حدا ذكرك. يعني ما حدا حس انه هيك الحفلة ما مكتملة لاني انا ماني موجود وماني حاضر؟ ايه؟ شو وزير؟ حتى عادة؟ ولا حتى عادة. ولك لا فكشتها ولا شيء، انا عملت هيك تمثيلية مشان اسحب جوده من العرس. ويا ديفا بعلمي بتحبي العراس، ليش لا تسحبها لجوده من العرس؟ ولك جوده مدري شو صار له، هو شاف لك هالنسوان من هون ومطل لك لسانه هديك المطة. ايه وعشو مطوا لسانه هديك المطة؟ كل عمرنا بنطلع مع بعض، بحياة عمري ما شفت وحدة هيك ها هيك اطلعت فهنة او التكشت فهنة، عشو بده يمطوا لسانه؟ على شو بده يمطوا يعني؟ من دناوة نفسه وقلة عقله بيلبق له. جودة بدك تنام؟ لحمة في عيونك إذا صحي. ولا هاد شو اسمه؟ شرشف. هاد شو اسمه؟ دخل. وهي شو اسمها؟ مخدة، مخدة. عليهم الواحد شو بيعمل؟ بيرقص. لك ما هيك قصدي، ما هيك قصدي، يعني أنا قصدي إنه أنت بدك تنام بدون ما تعمل دورية على جيجات أسعد، هيك قصدي بس. يحموا لقلبك، آي بدي نام بدون ما أعمل دورية على جيجات أسعد. مين إجا؟ بديعة، خير جارتنا شوفها. جودة هون؟ آي هون. لا اهلا وسهلا جارتنا، خير شو القصة شو صاير؟ اسعد طلع من الظهر ولهلا ما رجع، بلكي انت بتعرف وينه. شو هالحكي وما قال لك وين رايح؟ ما قال لي، طلع هيك كيف بدي اقول لك يعني مشاعره ملخبطة ومجعوز شوي، قلت بلكي انت بتعرف وين راح. ايه ما يكون راح هيك على البحر وقلبه تفشختورة. إيه؟ وليش ما تكون كمان هيك زعقة نزلت فوق قرعته فلقته بيت النص او شي وحش ضاري اكله؟ ولك العمى بعيون عيونك العمى، اوام فولتي على الرجال موتي، بدك تضلي كل عمرك غراب. يلا انعقي. ماط ماط. ما تخافي جارتنا وما تشيلي هم، انا من على بكره الصبح بنزل بدور عليه وبجيب لك اياه، ما تخافي. يلا تصبح على خير، اتكلي على الله. ماشي. شدي حالك. تصبح على خير جارتنا، ديري بالك على حالك. ها جودة، يا جودة، جودة افتح لي الباب الله يخليك. روحي نامي عند بديعة مشان ما تخاف لحالها بالليل، ومشان ما انا خاف وافزع وارعب الصبح اذا شفت خلقتك. روحي. هلا هيك؟ ماشي يا جودة، ماشي. البني ادمين علي ما علي العيشة بهالادغال مع الوحوش الضاريات احسن منهم بمليون مرة، بمليونين، بثلاثة.